قبل ما تخزني التوم اسمعي السر ده كويس علشان هيوفر عليكي تعب وسنين خبرة. هتدعيلي بجد بعد ما تجربي. أشكال التوم اللي هتقابلك وإزاي تفرقي بينهم. التوم الأبيض البلدي طعمه نار وريحته قوية جدا، بس مزاجه صعب، عمره قصير ويبوظ بسرعة. ما ينفعش يتخزن ناشف. أحسن حل ليه يتفرم ويتخزن في الفريزر. التوم الأحمر أهدى شوية في الطعم، بس بطل التخزين، ينفع يتجفف ويتعلق ويقعد بالسنة. أولاً تخزين التوم الأحمر، الطريقة الصح 100%. هاتيه ويفضل يكون فيه شوية طين في الجذور. افرديه في البلكونة بعيد عن الشمس المباشرة. سيبيه لحد ما الساق تنشف خالص. بعد كده اربطيه وعلقيه وراسه لتحت. خليه في مكان فيه هوا كويس بعيد عن المطر. مهم جداً ما تجمعيش التوم وهو لسه أخضر علشان هيتعفن منك بسرعة. تانياً تخزين التوم الأبيض السهل السريح. فصصي التوم وهو طازة، افرديه في الكبة. لكل كيلو ضيفي معلقة صغيرة ملح، معلقة صغيرة سكر، معلقة كبيرة خل، معلقة كبيرة زيت. حطيه في برطمانات أو أكياس، دخليه الفريزر. وقت الاستخدام طلعي الكمية اللي انت عايزاها بس ورجعي الباقي تاني. سر الشيف بقى، الطريقة دي هتوفر وقتك جدا وهتخلي التوم جاهز في أي لحظة من غير قرف التقشير كل شوية. ما تنساش تصلي على الحبيب. اعملي لايك وشير علشان نوصل لأكتر عدد ممكن. اللايك مش هيفرق معاك لكن بيفرق معايا جدا علشان نقدر نستمر وننشر كل جديد.